السلام عليكم، مرحبا بكم في كويزين مانو. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الوغ كيما شفتوا في الديبي تاع الفيديو، لا غوسيت تاع اليوم سي بيان لي زاموندين. يعني صراحه يجوكم بزاف خفاف و افيك اون فارس تري تري ليجير وبنان. ما تزيدوش تحوسوا على لي زاموندين على الباتيسي. دونك واش نسحقوا في هاد لا غوسيت؟ عندنا 125 غرام تاع المارغرين، 125 غرام تاع مارغرين طريه تكون طريه. عندنا اون بوتيت كويير تاع لا فاني، وعندنا رشه تاع لا ليفور، نص كاس سكر غلاس. عندنا حبيبه تاع البيض، زوج حبات نسحقوهم لا فارس، حبه تاع البيض فوالا، ونطمو بلا فارين. هذه سي بور لا بات. لا فارس نسحقوا 120 غرام تاع اللوز مرحي كما كتشوفوا هنا بقشورو. هذه هي البنه تاع لي زاموندين، يكون اللوز بالقشور ديالو، ترحوه 120 غرام. عندنا 120 غرام تاع السكر، هاوليك 120 غرام تاع السكر. 120 غرام تاع المارغرين، سورتو تاع لا فارس لازم تكون بزاف طريه، جوغ بوماد هكذا اي طريه. نسحقوا هنايا 120 غرام. وعندنا زوج حبيبات تاع البيض، هذه بالنسبه لا فارس. وعندنا 20 غرام تاع لا فارين. وهذا لوز ايفيلي نحطوه من الفوق، نتوما والمقدور تاعكم، يعني الا كان عندكم لي كونكاسي ولا نتوما حبيتو. دونك نبدا بسم الله بلا بات. هنايا لا بات قلنا نسحقوا 120 غرام 125 عفوا تاع المارغرين تكون طريه. نحطو معاهم نص كاس تاع السكر غلاس. نزيدو الحبيبه تاع البيض، فوالا. نحطو رشه كما قلت لكم تاع لا ليفور، رشه برك ماشي حاجه. ونحطو لا فاني هايليك. نبداو نخلطو هادوما بسم الله. دونك هنايا نبدا نحط في لافارين تاعي ونطم العجينات ديالي هايليك. فوالا هايليك لاباط انطمت لي، هايليك لاباط هكذا تولي ما تلصقش. هنا نحبسو لا فارين، نخلوها تروبوزي ما بين نوجدو لا فارس. هنايا عندي بور لا فارس كما قلت لكم 120 غرام تاع مارغرين غامولي، زوج حبات بيض يكونوا لاباس بهم يعني كبار. ونحط لي 120 غرام تاع السكر تانيت، ونضرب بالباتور بيان حتى يولي لنا جو موس. بسم الله. فوالا هاوليك. دونك هنايا نحط هذوك لي 120 غرام تاع لي زاموند تاع اللوز، نزيد لي 20 غرام تاع لا فارين، هامليك 20 غرام تاع لا فارين. يعني بالمغرفه تجيكم واحد اون كويير بيان بومبي هكذاك، ونخلطو.
هاي ليك لافارس تاعنا راهي واجده. دوك نروحو نعمرو لي مول بلا بات. هنا هم عندي لي مول هادو ولي مول نتوما ما عندكم في الدار. المهم يكونوا ما يلصقوش باش الحبه ما تفسدناش، يعني باش كي نقلبوا الحبه تقعد هي. بسم الله. دي بول هكذا ونمشيو لاباط في لي مول كما راكم تشوفوا هكذا، ونحو الزايد. يعني يديروها ما خشينه ما رقيقه كما راكم تشوفوا هكذا مليحه برك، باش ما تكونش خشينه لاباط، يعني باش تسبنوا لافارس تاعكم. هاي ليك ونعمروهم كامل باش نحطوا لافارس تاعنا. هنا راني كملت عمرتهم كامل. واش ندير؟ بيكيهم هنا بلا فرشات، نضربهم باش نعمرهم، ونعمر بلا فرس. هاي لك لافارس كيفاش تجي. نحط ابري كويير هكذا، فوالا جوست هكذا، يعني شويه فوق النص، ما تعمروهمش حتى الفوق باسكو يزيدوا يتنفخوا. الفوق تاعكم بيان سور تكونوا درتوه كي تكونوا تعمروا في لاباط في لي مول، تكونوا درتوه يسخن، تحطوهم 160 دوغري ولا 170. فوالا دوك هنايا نحكموا اللوز تاعنا يفيلي، نحطو من الفوق هكذا، نسقمو مليح، نفرشو لهم كامل على السطح تاع الحبه. فوالا هكذا راني حطيتهم دون ان بلاطو. كما قلت لكم الفوق تاعكم 160 170 درجه، ونعسوهم بيان سور. واذا كان الفوق تاعكم ما يحمرش من الفوق، شعلوا لهم يحمر شويه الايفيلي اسمها باش يدون لا دوغور هذيك يجوا شابين، ونحوهم. شفتوا هنايا هم لك لي زاموندين تاعنا كيفاش طابوا، شوفوا كيفاش تنفخوا لنا. الله الله هم لك. دوك مور ما خليتهم بردوا نديموليهم، نحيهم ليمون. هامليك طابوا لنا حميمرين. الله الله. ديروا لهم دوك سخنت شويه تاع الناباج، ديروا لهم شويه ناباج تاع لا جولي من الفوق، يعني باش نعطوهم من بريونس. ميم البنه يزيد لنا في البنه بيان سور. من بعد ما سخنتو بيان سور باسكو الناباج كيما على بالكم يكون جامد شويه، دونك تدفوه شويه فوق النار، تخلطوه بيان، تواسو فوق الحبات تاعكم هكذا. ديروا لهم توزعوا عليهم كامل. هنا عندي حبيبه تاع لا سوريز، يعني شبح نتوما حبيتو تحبوا تحطوا حبه جوز، نتوما حبيتو حبه لوز. انا جو بريفيري ميم تخلوهم هكذا سامبل تان شابين، هم شابين. الله الله عليهم. ها ميم هكذا سامبل يشهوا عمليك. دونك انا نحط لهم حبه تاع لا سوريز ولا نص حبه، يعني حبه قسمتها على زوج.
اي فوالا لي زاموندين تاعنا مطابو، الله الله راهم يشهوا كما كنتوا تشوفوا. سا دون اونفي دو مونجي. واش نقول لكم، يعني اطيب واحلى اموندين، جربوهم يجوكم بزاف ملاح. انا حنقسم لكم حبه باش تشوفوا قوام كيفاش جاو. نقسمها بيدي احسن. فوالا هاي لك، بسم الله. هاي لك الحبه لداخل، على باليش لا يتبان لكم يعني صوره واضحه. هاي لك، شوفوا كيفاش تجينا كوم موس، يعني لا فارس تجينا بزاف هايله. جربوهم. هاملك شوفوا لا فارس تاعنا كيفاش تجي كوم موس، تجيكم خفيفه بزاف. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم لي زاموندين. نتمنى انكم تجربوهم وتبعتوا لي. ما تبخلوش عليا، دائما نقول لكم بلايكات ودي كومونتير، بعثوا لي دي كومونتير واشتراك. اللي مازال ما اشتركتش في القناه تاعي دير اشتراك القناه. ونقول لكم شكرا مسبقا. نتلاقاو في وصفه اخرى، مع السلامه.